عليك يا صاحب الجمال يا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر يا حبيبي السلام عليك يا رسول عليك يا حبيبي عليك صلوات الله عليك لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد زخدا بزرگ آپ ہی قصہ مختصر یا حبیب سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك سلام عليك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ختم الله به النبوة وحكما لا نبي بعده يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك